إلى جانب الأدوية، يعتبر خل المائدة من العناصر الأساسية التي يجب توفرها في مزرعتك، نظراً لفوائده المتعددة في تحسين صحة الدواجن. يساهم الخل في تنظيف الجهاز الهضمي، تعزيز المناعة، وتنقية الكبد من السموم، مما يساعد على حماية الكتاكيت والدجاج من التسممات. ينصح بإضافة ملعقة طعام من الخل لكل لتر من ماء الشرب كإجراء وقائي، ولمدة تتراوح بين 3 إلى 5 أيام متتالية، مع تكرار الاستخدام مرة أو مرتين في الشهر.